السلام عليكم، مرحبا اختي، شلونك؟ رمضان كريم. كريم علينا وعليك خير، وانت بألف وين خير. رايحة؟ خير والله، رايحة اتسوق، اي خيي. شلون الصحة؟ والله الحمد لله تمام، ام مراد. ام مراد، شلونك ام مراد؟ والله الحمد لله تمام، تسلم خيي. شلون الصيام معاك؟ والله الحمد لله تمام. أطفال؟ عندي ست بنات وولد. شحال؟ ست بنات وولد. ست بنات؟ وولد. ايه، هذول اثنين؟ بنات هذول، ايه. هذول بنات. بنات هذول. الله يحفظهم. الله يسلمك خيي، الله يوفقك يا رب. كبار، صغار، شلون اعمارهم؟ والله اكبر بنية عندي 14، ولا باقي على حدهم عاد، والولد 10 سنين عمره، ست بيت. والدهم وين؟ عسكري. عسكري. ايه، عسكري والدهم. وين؟ هون؟ لا، يخدم بدرعا. ايه. وشكون في شغل انه في البيت؟ بس على راتبه؟ لا، انا اشتغل يعني. شكون تشتغل؟ اغسل سجاد حسب التياسير. الله اذا يقويك. تجي، الله يسلمك. مو عيب الشغل، الله يسلمك. الحمد لله. احنا برنامج مسابقات. اهلا وسهلا خيي. دوار يمنا هون احنا واقفين عليه، شكون اسمه؟ هذا دوار المدلجة. دوار المدلجة. مبروك، هاي 100,000. تسلم خيي، يعطيك العافية. سؤال اليوم. ايه. عددي لي حيين بمحيط دوار المدلجة قريبة يعني. مثلا هاي الجهة. القصور، الموظفين. موظفين. إيه. ويجن؟ الجبيلة. صح. هاي وجبة افطار من مطعم باباي. يعطيك العافية خيي، تسلم. السوق اللي هون موجود شكون اسمه؟ شارع الكوخ، شارع الجبيلة، سوق الجبيلة. هاي وجبة سلة غذائية مقدمة من مؤسسة الشهيد، بإمكانك تستلمين من أي صالة سورية للتجارة. ايوه، يعطيك العافية خيي، تسلم، الله يوفقك. مبروك. تسلم تسلم، الله يبارك لك. يعطيك العافية، كل عام وأنت بخير، شلونك؟ شلون الأمور؟ شلون الصحة؟ شلون رمضان معك؟ الحمد لله، الصلاة على النبي. تمام؟ زين، الحمد لله. الله يحفظك. إيه، يا الحمد أبو لله. إيش؟ انا ابو رقيم. أبو رقيم. ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا عجبا. نعم، صدق الله العظيم. نعم. وعندنا شو عندك درس. أولاد؟ والله ما عندي غير هي البنيه. بس هالبنية. بس البنيه، والمراه راحت بقيت انا لحالي، شايف شلون يا اخوي؟ ما عندي حد غير رب العالمين سبحانه وتعالى على هذا. شو اسمه؟ والدتها توفت، الله يرحمها. كلهم ما ضل عندي حدا. ما ظل عندك. انا بس لحالي هون قاعد، الحمد لله. لحالك. بس. أيوة. واخذ تقاعد 94,000، شايف شلون؟ هذا خلينا هو. نقرب خطوة لأنه مش شايف قابل توظف. شايف شلون؟ أيوة. اخذ 94,000. بس على الراتب التقاعد. على الراتب ما عندك. أنت والبنية. انا سجلها والبنية. دورة؟ ودورة، اي والله شلون دورة. تدبر الأمور؟ والله يا اخوي، شو نسوي؟ نقسم على حالنا، نقسم على حالنا والحمد لله. والله انا مريض نفس الشيء، معي شغلات، كل شيء معي. إيش قد عمرها هي رقيم؟ عمرها مواليد 7 2007. قل لي، هذا البيت ايجار ولا؟ والله هذا ورثه. ورثه، إيه؟ اخوتي اربع ولد ثلاث بنات. اي، وانت قاعد فيه. وانا قاعد فيه. بس ما هو معمر زين. لا لا لا، مو معمر والله، خلي. ما هو معمر. والله لا، شوف الجو، روح شوف. ما هو معمر. لا، فوق جو، روح شوف شوف فوق جو. لا لا، ما يلزم، ما يلزم. شوف، ما عندي شيء. ما يلزم، ما يلزم. والحمد لله. آمين. حتى لو اكل قليل، والله اكل السمن ما فيه، سكر ما فيه، ما في عندي كل شيء، ما عندي غير رحمه الله. وروح شوف فوق جو، شوف شوف عندي. صادق عم، صادق. لا. بس انا بدي اسالك، احنا باي حي؟ هذا حاره البصرايه يسمونها، هي هاي. حاره البوسرايا. هاي حاره البصرايه هاي. هون يصير الشارع. الشارع، إيه، شارع العرفي ذاك. شارع العرفي. اي، ذاك الثاني، هذاك شارع العرفي. اي، هون حاره البوسرايا. حاره البصرايه، كل اسمه حاره البصرايه. مزبوط، هاي 100,000. تسلم، الله يجزاكم الله يجزاكم الخير. الله يخليك. مر لي شارعين، شارعين قريبه منك. الشارع هذا شارع العرفي. اسمه. شارع العرفي. نعم، شارع من العرفي. هون العرفي، وهذا شارع تبع البصرايه هذا. شوفي هذا في مبروك. إيه. وجبه افطار من مطعم باباي. والله تسلم. هذا في ابراج. اي. ما في برجين الا عندنا هنا. هالبرجين هاي. علامه مميزه ببرج. إيه، هذا ما في غير اتصالات. ايوه. أيوة. احنا موجودين بهالمكان هذا. السلام عليكم، شلونك خالة؟ كل عام وانتم بخير، يعطيكم العافية. شلونك اختي؟ يا رب، الحمد لله. إيش؟ ام عبود. ام عبود. ام عبود يا أخوي. شلونك؟ الحمد لله، والله اسال عنك، الله يسلمك ان شاء الله. الصيام؟ جميعا يا رب، الحمد لله. تمام؟ الحمد لله. شلونك تمام. اولاد ام عبود؟ عندي ست بنات وثلاث ولاد. كبار، صغار؟ عندي كبير عسكري. كبير، والصغير لا، صف اول. هاي اصغر، هذا ابن محمد، ايه. الله يحفظه. الله يسلمك يا رب. شو البنات؟ البنات يشتغلون؟ عندي ما يشتغلون؟ لا والله قاعدين. قاعدين. اربعه جوزناهم واثنين بالبيت. الاب وينه؟ مدري والله وين راح، عند ربيعه، ما اعرف. يشتغل؟ يشتغل نوبات، ايش، اعمال حره. ايه. وانت شنو تشتغلين؟ انا ما اشتغل، ست بيت. ربة منزل هون. ربة شلون منزل. قرايبك؟ هاي اي عمتي، يعني ام جوزي وابن عيالي الكبير عامر الحجي. يا اهلا. يا اهلا بيك يا رب. هاي برنامج مسابقات خاله. أهلا وسهلا. الشارع هذا؟ هذا شارع العرفه. شارع العرفي؟ إيه. ولا شارع البوسرايه؟ البوسرايه ورانا. ورا وصل ورا. شارع. إيه. انا جيت اخرب. الله يسلمك. هاي 100,000. الله يسلمك يا رب. طيب الشارع اللي أعطاك وراك ألف. شكون اسمه؟ البوسرايه. مبروك. هاي الله وجبة يبارك إفطار بعمرك مطعم يا اخوي. باباي. الله يسلمك الله يا رب. يخليك. الله يعطيك العيلة الف كبيرة عافية. يعني. الله اي عيلتي اي. طيب الشارع اللي بعده؟ بعد البوسرايه إيه، شارع الموظفين. هاي وجبة افطار ثانية. الله يسلمك يا مطعم رب. البيك. اعطاك الف عافية اخوي، والله سلامتك، تفضل. السلام عليكم، الله يعافيكم.